الحمد لله الحمد لله رب العالمين. سبحان الذي خلق السماوات والأرض. سبحان الذي خلق الإنسان من صلصال كالفخار. سبحان الذي وسعة عمرنا نجيبنا بشحن رمضان. سبحان الذي علم الإنسان ما لم يعلم. سبحان الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. سبحان الذي ستار العيوب وغفر الذنوب والعاقبة للمتقين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وأزواجه وأهل بيته وأحبابه أجمعين دائما أبدا أبدا إلى يوم الدين. بعد حمدي والصلاة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم من الشاهدين والشاكرين. أيها الإخوان المسلم الأعزاء المكرمون، أنتم سمعتم ما ألقي إليكم في كتاب العرضية بالتفصيل هذه الآية المباركة الذي أتلو أمامكم بعد حمد والصلاة. وقد قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا تصوموا فرض عليكم الصيام رمضان أياما معدودات. وبعد ذلك قال الله تبارك وتعالى: وإن مرضتم تصوموا في أيام أخرى وإن تسافروا تتركوا الصيام وتصوموا من أيام أخرى. فكروا فيها بأمر الله سبحانه وتعالى. يا إخوان، كيف جعل الله لنا سهلا عمل الصيام أسهلا. إن تسافروا ليس الصوم واجب عليكم، وإن تمرضوا ليس عليكم الواجب هذا. وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: إذا جاءت رمضان نعطي الملك نداء: يا قابل الخير أقبل ويا قابل الشر أقصر. يعني من يعمل الخير هو أقبل ويخدم وقدره أخدم، ومن شر شرا أخسر ادفع اترك وامنع. يا إخوان، قال النبي عليه الصلاة والسلام: ماذا تفعل في الثياب؟ ثلاث أجزاء الصوم، ثلاث وجوبات الصيام: تترك الشرب وتترك عقل وتترك